مساء الخير خياتي، مساء الخير حبوبات ديالي، الزينات ديالي. واش راكم؟ راكم بخير؟ ان شاء الله يكون نهاركم مبروك اليوم، وكل عام وانتم بخير، كل عام بالصحة والهنا ان شاء الله. قبل ما نبداو نصلوا على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. هنا خياتي، بعد هاد الغيبة طويلة طويله، راني بديت معكم ان شاء الله اليوم بالعام الجديد ان شاء الله. كما ان شاء الله الغياب هذا ما يزيدش يطول ان شاء الله. هنا بديت معكم، حندير الرشته ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. هنا حندير الرشته، درت الدجاج هنايا يتقلى كيما العادة والعوايد، مرقتنا بيضة الله الله. هنا درت الدجاج خياتي، درت الدجاج، دوزنت بالمغرفه سمن، درت حبه بصل، مغرفه تاع ملح، القرفه والفلفل الكحل. هذه هي مرقتنا بيضة. هكايا خليها تحمس، كما نقولوا حنايا تتقلى الله الله. هكا يتقلنا الدجاج الله الله بالطبع هكذا خياتي. وجمعة مباركة، الله يبارك فيكم وفينا ان شاء الله الجميع، ان شاء الله كاع أمة محمد ان شاء الله، ان شاء الله بالصحة والهنا، يدخل العام جديد غير بالخير والصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. الله يدومها عليكم علينا ان شاء الله. وهذا الغياب الله غالب، غير ظروف كما قال لك، ولا غير شوفوا malgré غير مغيبه عليكم، بصح ولا غير نتوحشكم، ولا غير متوحشتكم، toujours في قلبي. هذه هي. هنا يتقلى مليح الدجاج، ما عرفت ندير معكم القبيضه. وحشك وحشة طويلة طويلة طويله، والله هذا الغياب طويل بزاف بزاف، والله غير وحشة كبيرة. هكذا خياتي نتقلى، خليه يتقلى مليح مليح، ونروحو نوجدو اللفت تاعنا. وهنا خياتي بعد ما وجدت اللفت، قطعت اللفت، الفيتا بيضة الله الله، ولا الحميصه هكا واحد نص كاس تاع حمص. هنا الحميصه انا toujours نطيبها، toujours نطيبها هكا باش نلقاها سهلة. هنايا دوكايا كيما قلت لكم la cocotte ديالنا، الدجاج نمرقوه بالماء سخون، toujours حاجة كي نقلوها toujours نمرقوه بالماء سخون هكذا، قسمه يتغطى لنا غير الدجاج، ما نمرقوش بزاف. ها ما كيجي شورورو هكذايا، قسمه يتغطى لنا الدجاج. نديرو اللفت يطيب مع الدجاج هكذا، parce que كلشي يطيب كيف كيف، والدجاج تعرفوا يطيب بالخف. وندير الحميصه ديالي ونغلق عليها هكذا خياتي. وهنايا الزينات، الرشته هاني داير هنا deux paquets، نديرو لها الزيت، شوية زيت هكذا، التفويره الاولى كيما الطعام هاكا، نديرها كامل الزيت. بسم الله على بركة الله. هاكا نخلطوها كامل، ندخلوا لها كامل الزيت كما كي تفور ما تلصقناش. هاكا هكذا نحلوها. شوف طويلة الله الله، ها pourtant هادي المشريه. ما نعجزوش كاع عليها، نخدموها في الدار الله الله، نطيبوها هكذايا نشدو بشوية هكذا، ندير في الكسكاس هكذا. راني حاطه الكسكاس فوق التبسي هكذا خياتي هكذا، ونديرها التفويره الاولى، نفورها كامل خياتي ونتلاقى. وهنا خياتي الرشته اللي نفوروها نديرو الماء والمزهر، شوية مزهر، ما نكثروش المزهر parce que ما تجيناش مرة. هكا نرشوها هكذا، نشربوها كامل هكا بشوية. ها درتها معكم plusieurs fois هاك. تشرب الله الله. تجي كي في الذوق ديالها، كي تعودي ديري لها المرقه، تسقيها بالمرقه وفيها يجي فيها واحد الذوق تاع المازهر، الله الله. هكذايا هكذا خياتي، هكا شربت شويه، نرشو غير بشويه ولا ها ما نعجنوهاش، غير نحلوها غير هكا بيدينا هكذايا، الله الله، ونغطوها. وهنا خياتي تفويره ال deuxième، هنا كي شربتها نعاود ندير لها شوية زيت هكا باه ما تلصقناش، ونحلوها هكا بيدينا هكذا، نسيسوها هكذايا كيما خطرتنا الاولى. نزيد لها شوية زيت هكذا، نحلوها غير هكا بيدينا. نعاود التفويره ال deuxième، هذه هي راهي تكون واجدة هكذايا، نديرها تفور ونتلاقاو. هنايا درتها تفور ونغطيها بغطيوه تاع الزجاج باش بالخف نكمل هكذا. وهنا المرقه خليها هكا تغلي. بعد ما نحيت صفيت الدجاج كامل منها، وندير الزبدة. نوريكم l'astuce كيفاش ندهنوا الرشته، خاطر كاين ما يعرفوش، كاين يدهن الزبدة، يدير زبدة في الرشته هكاك سخونة، هي لا الخطا. هذه l'astuce جبتناها من عند ميمتي العزيزة، ربي يرحمها ويوسع عليها، يجعلها من اهل الجنة مع امه محمد ان شاء الله يا ربي. الله يرحم والدينا. هكايا نديرو الزيت، قلت الزيت يا وابو عليا الزبدة هكذايا، مرقه سخونة تكونوا طفين عليها هكا، نطفيو عليها تذوب هذيك الزيت، الزبدة كامل، تذوب هذه الزبدة كامل، ونرفدوا الوجه ودوك تشوفوا معايا كما قال كاني خطوة بخطوة معكم. هكذايا هكا واحد 3 مغارف تاع الزبدة، خليها تذوب ونتلاقاو. هاكي دابت لنا داك الزبدة كامل. هاكا واش نديرو؟ نرفد الوجه هذا كامل هكا بالزبده هكايا، même تجيكم شوية مرقه normal. هكذا خياتي نرفد هذاك الوجه كاع تاع الزبدة. voilà هيا تبعوني هكذايا. واش ندير؟ ندير هكذا نزيد bien هكذايا كما تشوفوا فيا، كيما رفدت خطرت الاولى هكذا، وندير ها toujours نردو هذاك الوجه الفوقاني كامل تاع الزبدة، نحيه وندير ها. هذه هي l'astuce تاع الرشته كيفاش يدهنوها، تجيب لنا ولا اروع. هكذايا واش نشد هكذا هكذايا، voilà هكذا سنة هكذا غير بشوية ونحلو هكذا. ها voilà هكا ما نقطعوهاش بيدينا، غير نرفدو ونحطوه برك. ها باش نسحفوها هكذا، نحلوها هكا ما بين يدينا هكذا. ها شوف كش تجي، الله الله، ها مدهونه، الله الله. هاك تجيها ها، ونزيدو هكا شوية، هاي سخونة ولا لا. هكا نعاونو روحتينا بهاد الشوكات هادية. voilà ها نخص شوية نزيدو لها. voilà هاكا بلا ما سخونة، شوفوا الله الله. ها جا كيش تجي بالطبع، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وهنا خياتي بعد ما كملت كامل الرشته، ها درتها بالمرق، الله الله بالطبع. و toujours كي تحط في ال saladière ولا تبسي هكايا كبير، حط بالقرفه، حط القرفه، الله الله، شبهوها بالقرفه ولا اروع. هكذا خياتي. بالصحة والهنا. الله يجعل نعمه دايما ان شاء الله يا ربي. هيا شهيتكم بالجنه. وهنا خياتي ندير النعناع، درت نعناع هنا في البقراج، وجدت لاتاي، طيبت لاتاي، ندير غير جوج مغارف هكايا، جوج مغارف تاع سكر، سكروش بزاف هكذايا. ونجيب لاتاي نصفيه. تحضيرات السهرة، وهيها غسلت النعناع باش نديرو في الكيسان. voilà هكذا باش نخلط هكا. voilà وهنا حبوباتي دوك هنايا الناير، هنا كي المشتريه تاعي تاع الناير، دوك نستفهم كامل هنايا في التباسه ونتلاقاو. هنا طاولة التقديم، سكاسه مكاس، هنا الناير تاعنا. بالصحة والهنا، الله يجعلها ديما ياماتنا حلوين ان شاء الله، امين يا رب العالمين. كل عام وانتم بخير. لا كاين شحه والله الله. ها بالنعناع واش قلتو فيها. وانا ختام الفيديو، تحياتي لكم كامل وكل عام وانتم بخير. اسكاسه مكاس العقوبة العام الجاي ان شاء الله يا ربي. وتحياتي بزاف لك اسيا، كل ما نهضر معاها تقول لي امان نشطينا في اليوتيوب. ان شاء الله بربي عوده ميمونة ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله بذي القعدة نجعلها دائما ان شاء الله يا ربي، ونلقاكم toujours بخير، وهذا الفيديو يلقاكم بخير ان شاء الله يا ربي. هكا خياتي، وتحياتي لك اسيا امروش، تسكن في البيار، بلاد بتتسكاله. هكا تحياتي لك بزاف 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 اسوسه، يعطيك الصحة ونتمنى لك كل نجاح ان شاء الله، وبارك الله فيك على التشجيعات تاوعك ليا ان شاء الله، والله يجعلها نعمه دايمه. واسكاسه مكاس، كل عام وانتم بخير. اسكاسه مكاس، قولوا كل عام وانتم بخير، قولوا هيا كل عام وانتم بخير ان شاء الله، عقوبه العام الجاي ان شاء الله. هيا بسلامه خياتي، دمتم في رعاية الله وحفظه. هيا بسلامه، اسكاسه مكاس.